السلام عليكم. معكم دائما بوريكا كويزين، شيف دو كويزين. تنشكركم على الدعم ديالكم وداكشي اللي عملتو معايا. تنشوف لي كومونتير وتنشوف لي ميساج الناس اللي كلموني. شكرا بزاف الناس اللي في ايطالي، في فرنسا، في هولندا، في بروكسل، في المغرب ديالنا. تنشكركم بزاف وتنتمنى اللي تيشوف هاد الفيديو ان شاء الله تا هو ينخرط معنا في هاد القناه كويزين بوريكا. نتمنى ان شاء الله غادي نصاوب لكم واحد لا روسيت، واحد لا روسيت نتاع لو باغ الدرعي فارسي، وان شاء الله غادي نتمنى نكون تحت حسن ظنكم ان شاء الله. الوغ كما لاحظتوا ان شاء الله غادي تكون هذه الوصفه تنال الاعجاب ديالكم ان شاء الله. عندي لو باغ وتقدروا ديروا اي بواسون اي حوت عندكم في المتناول. ان شاء الله غادي ندير لا فيرميسيل شينوا. عندي صويا صوص اللي ولات ان شاء الله ولات معروفه في جميع البلدان. عندي ان بو بابريكا، عندي بصله، عندي زيتون كحل، طوماط هادي غادي بوغ ديكوراسيون. عندي هنايا طوماط وعندي الفلفله خضراء والفلفله حمراء والثومه، وعندي هنايا المعدنوس بيرسيل، السيترون والسيبوليت بوغ ديكوراسيون والبور. بطبيعة الحال سال بوافر وشويه ديال بيكون. اللي يحب الحار يعملو، اللي ما يحبش على حسب الذوق ديال الانسان. ما نقدوش نفرضوا على واحد الانسان يدير لو ميم كما تنقولوا لو ميم مقادير. يدير اللي ما حبش يعمل شحال من حاجه، مثلا الفيرميسيل، البيكون، الصويا، يعمل حاجه اخرى ولا ما يعملهاش. هاد الوصفه هادي ماشي بحال لا كويزين، ماشي بحال الباتيسري سي اوبليجي تعمل لو ميم برودوي باش تنجح لك لا طارت ولا الطورطا ولا اي حاجه ولا لا موس ولا. المهم ان شاء الله غادي نشرعوا في الطهي هاد لوبار ان شاء الله. كما تلاحظوا دابا تنعملو في الزبده الدبليه، ها هي. غادي نعمل الحوت، عملت فيه البزار والملحه. غادي نحطوه هكا بما درتش فيه لافارين كما تلاحظوا. فوالا هانتوما ندير شويه ديال البزار تلاحظوا. كما تلاحظوا دابا غادي نقلب الحوت نتاعي، ها هو تلاحظوا فيه غير الملحه والبزار. من بعد عاد غادي ندير لافارس ديالي ان شاء الله. هانتوما كيف تشوفوا تلاحظوا نخليه شي يطيب بزاف حيت مازال غادي نعاود نطيبو. من بعد غادي نحيد الحوت ديالي وندوزو للمرحله الثانيه. غادي نوجدو لافارس ديالنا كما تلاحظوا. لي زونيو بغيتو هاد تيقولوا ليها بصله خضاريه ولا بصله نورمال. ها نتوما تلاحظوا غادي تلاحظوا
غنعملها فوالا. فوالا دابا غادي نعمل بو ديال الزيتون. هاد لا فارس هادي سي ان فارس ميديتيرانيان ديال البحر الابيض المتوسط اللي معروف بالزيتون، مطيشه، فلفله، بصله. فلي كما تنعرفوا حنايا الطاليان، فرنسا، المغرب العربي، فكلهم تيستهلكوا هاد الخضار هادي. دابا غادي ندوزو للطهي ان شاء الله. نقطعو الثومه ديالنا حتى هي، فوالا. دابا غادي نزيد واحد شويه، غندير شويه ديال الزيتون باش ندير لا فارس ديالي اللي قطعت. ها هي الثومه وبصله، نشحرها مزيان. تشاهدوا من بعد غادي ندير فلفله حمراء وفلفله خضراء معاهم طوماط، مطيشه مقطعه صغيره ومتيدي. فوالا تلاحظوا. غادي ندير شويه ديال التحميره البابريكا، وغادي ندير شويه ديال الحار، هيا لا فارس ديالنا تندمج مع بعضها. الوغ هنايا غادي ندير الزيتون، فوالا. غادي ندير شويه تاع البيرسيل او معدنوس، لاحظوا. من بعد غادي ندير لي جيست سيترون كما قلنا، زيت سيترون. من بعد غادي نديرو، من بعد غادي نديرو جو. دابا غادي نديرو ان بو صويا صوص، فوالا. غادي نديرو الفيرميسيل ديالنا، ها هي تلاحظوا. درت ليها الماء سخون، خليتها حتى رطبت، فوالا. هانتوما تلاحظوا. هاي تندير شويه د الملحه وشويه البزار. غادي نزيد شويه نتاع البيغ، فوالا. هانتوما الفيرميسيل بدات تلقات لينا ديالنا. ودابا غادي ندوزو تلاحظوا ها لا فارس ديالنا، الحوت ديالنا حطيناه. هذه لاباط فيتي خليتها سوربريز حتى الاخر باش نقول لكم كيفاش غادي نفارسي البواسون ديالي حيت هو ديجا فيلي. الوغ غادي ندير لا فارس ديالي، ها هي كما تشاهدوا. ها هي
كما تتشاهدوا هنايا. ها هي. وغادي نوضع دوزيام بواسون فيلي كما تلاحظوا، وغادي ندير البوس لاباط فيتي هنايا، وغادي كليكي عليها بالفورشيط كوم سا. كما تلاحظوا un petit balai. Voilà. غندير واحد الزيتونه هنا تلاحظوا. من بعد غادي ندير ان بو ديكوراسيون. غادي نكمل بالضغط تاعي على حساب لاباط فيتي. غادي نتقبها شي شويه، نكروشي شويه كوم سا ما طلعش ليا لاباط. فوالا احنا ماشيين. الوغ غادي ندير هادو في الجناب كوم سا كوم سا كوم سا. ماشيين مع. من بعد غادي ندير غندوغ فوالا. نتمنى هاد الوصفه هذه تكون مميزه. قاشتي لا اول مره غادي نعملها معكم ان شاء الله. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. دابا غادي ندخلها الفران درجه ديال 180 وما بين 15 دقيقه حتى ل 10 دقائق. الو بما وضعنا البواسون ديالنا في الفوغ في الفران. الو شاط ليا شويه ديال لاباط فوتي. لا كويزين كوم سا خصنا ديما نبتكروا. ملي تشيط لينا شي حاجه نحاولوا ما تلاحش، ما نحاولوا ما نضيعوهاش، نستغلوها باش نخلقوا منها حاجه اخرى. الوغ انايا مع درت لاباط فوتي في البواسون ديالي كلا فارس. عندي لاباط فوتي شاط ليا. الوغ شاط ليا شويه. غادي نصاوبو اون تارت او بوم او ميال. غادي نوريكم لي زانغريديون تاعو. كاين عندي بلون ديال البيض، البيض ديال البيض، عندي كريم فريش، عندي نوا د كوكو الكوك، وعندي السكر وتفاحه وحده. غادي ندير اون كويير نتاع الكوك، اون كويير نتاع كريم فريش، وعندي شويه نتاع البلون دوف. غنخلي واحد شويه سي با غاف. وندير نص معلقه نتاع السكر. بطبيعه الحال غادي نميلونجيهم كمسا كي تلاحظوا. سامبل عاديه ما غاديش تطلب منا وقت كثير، وجميله حقيقه، جميله بزاف. الو غادي نميلونجي مزيان. من بعد غادي نحطو هنا في الميليو في الوسط. ما نديرش في الجناب، ندير غير في الوسط. سي بون. غادي نبيكي شويه بالفورشيط هنايا في الجناب وتا في الوسط الا حبيتو تعملو. الو غادي ندير البوم ديالي تفاح. فوالا ها هو في الجناب ديما. هانتوما كي تلاحظوا. فوالا
تفاحة وحدة قاضية الغرض. فوالا غادي ندير شويه نتاع السكر فوق البوم التفاح، وغادي نجيب شويه ديال القرفه اللي ما عملتهاش، وغادي نحاول نعملها شويه. كي تلاحظوا تتجي في حقيقه عجيبه. نتمنى تكون هاد الوصفه هادي تنال الاعجاب ديالكم، ومن بعد ان شاء الله نتلاقاو باش نبريزونطيو الديسير ديالنا والبلا ديالنا. اخواني اخواتي، تنشكركم بزاف، ونتمنى نكون ديما كما تنقولها ديما حسن الظن ديالكم. ونتمنى اللي شاف هذا الفيديو حتى هو يزيد بارطاجيه ويدخل معنا في لاشين تاع كويزين بوغيكا ان شاء الله، باش نستافدوا كاملين ان شاء الله. واللي عنده شي اقتراح انايا بالصدر رحب، ما كاين حتى شي مشكل، وانايا مستعد للنقد ومستعد لاي حاجه اللي تتشوفوها. البواسون ديالنا ها هو وجد كما تلاحظوا، وجد لينا ديالنا. الوغ غادي باش نفتحوه ونشوفوا شنو كاين لداخل. الوغ بسم الله. فكما تلاحظوا لافاس ديالنا ها هي واجده. نتمنى هاد الغبه هذه تعجبكم، وانا متيقن غادي تنال الاعجاب ديالكم ان شاء الله، ويكون الخير ان شاء الله. الوغ غادي ندوزو للديسير اللي قلنا حنايا لا بات فيتي. بقات لينا اش نعملو بها؟ نعملو بها ان بتي تارت سي بوم بوم تفاحه. غادي نديرو لو ميال، فوالا كي تشاهدوا نزيدو شويه فوق من لاسيت. فوالا اللي ما بغاش يعمل لا ميال يدير السكر كلاصي، وغادي نزيد عليه امبول نتاع كلاص فاني. وبطبيعه الحال ديما خصنا نزينو المائده ديالنا بان بو ديكوراسيون باش البلا ديالنا يعجبنا ونكونوا حتى حنا مرتاحين، حيت الطبخ ماشي الطبخ هو نفس، هو الروح ديالك هي اللي تطيب وتيخرج داكشي زين تبارك الله. وتنتمنى تبارطاجيو هذا الفيديو هذا، وابونيو معنا ان شاء الله باش نمشيو لقدام ان شاء الله. وشكرا.